حطها في الجول يا رياض، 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 حطها في الجول يا رياض. با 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 با, با جول. السلام عليكم les gamers sur PC ولا sur console، مرحبا بكم كاع and let's play. Bon، نكملوا la série de vidéos تاعنا تاع Zelda Breath of the Wild all boss fight، معناتها كاع les boss. Donc هيا dédicace Fortnite هنايا بال glider. Bon، normalement كي غادي ناكتيفو هاد le bouton يخرج لنا boss جديد تاع هاد le donjon. ايوا ايوه، عرف نفسك. Okay، نشوف الدعوة géant هنا. Windblight Ganon. That thing is one of Ganon's own, and it plays dirty. It defeated me 100 years ago, but only because I was يا weak. يش. I can't believe I'm actually saying this. But you must avenge me, Link. Okay، عاد شو نضربو شوية مشوي، كنا مبريبارينها قبل. صح. Watch yourself. صح. ايوه، تمشى فيه les flèches. Wow wow wow، laser انا على الشيطان. يعطيه. وين راه؟ وين راه؟ ضيعت flèche. ايوه، دروك la phase deux شنو غادي يصرا؟ شا ولا تاني هذا les missiles تاني دروك. صاحبي يا صاحبي، باليش بلي نلعب Metal Gear. Wow، téléguidé. ايو في الكلوة. اجري جري جري بالراس. ايوه bon، طيحناه. Bon، هذا سهل على boss تاع الجمل. اخر vrai حصلو. ايوه شرم باقي، تشوف باقي لي les flèches ice. صح معليش بقات هادي. ايوا كملنا معاك. هيا طرطق، راك طولت. ايوا روكي ناكتيفو هادي نولو نجمو نكونترولو هاد la machine، هاد النسر ميكانيك، النسر الميكانيكي. هيا عطينا القلب. Voilà.